انت تدري بكل رياضة بالعالم لازم اكو شغف وحب لجهة معينة من الرياضة. كره القدم قطبي العالم هو ريال مدريد وبرشلونة. ريال مدريد نادي الملكي. خلينا نشوف ال package مالته نشوفه. هاي علامة 15 دوري ابطال، نفتحها. هاي العلامة ما تندب، ما تندب، هاي مستحيل. هذا ظرف تكون من يشقل بداخله. هاي رسالة من نادي ريال مدريد باسمي وتوقيع رئيس النادي فلورنتينو بيريز. خلينا نشوف لهنا وخلصت؟ اكيد لا. هاي نعوفها، هاي ثمينة. ظرف صغير. هوية النادي لرابطة مشجعين ريال مدريد بالعالم، مو مثل هاي البيجات اللي يسووها. لا حبيبي، هاي من النادي الرسمي لريال مدريد، باركود وصورة واسمك، يعني تدق الباركود تلقى اسمك بالاتحاد الاسباني برابطة مشجعين ريال مدريد. شنو اللوحة؟ لهنا وخلصت؟ لا، هاي هنا يمكن لوحة، هاي اللوحة الأولى كريستيانو رونالدو عليها التوقيع الخاص مالته. هاي هدية باسم كابتن علاوي ابو حميد، هذا عزيز ما ينسانا، يعرفنا نحبه. اللوحة الثانية شعار ريال مدريد بالورد.